أثر، أترك أثرا، ذلك ما يبقى وراءنا حتى وإن لم تكن محبوبا من الناس، لا يترك الأثر إلا خواص الناس. أيقظ الأجيال، أترك أثرا، عندما تهدأ العاصفة يبقى الاعتقاد، يرى الأثر. لا أسماء، عندما يحل الضباب يرى الأثر، تجري به الحقيقة، وهكذا يبقى الأثر. من عقد العزم للاتباع لا يغفو على الأثر، يبقى الأثر لعقود وإن لم تكن له علامة.